صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا. لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا
اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا لأن رمضان يجمعنا، لأن